Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen. اليوم جيتكم une nouvelle recette نتاع هالوين. غادي نوريلكم كيفاش ديروا دي كوب كيك فانتوم بزاف ساهلين افير، ومام سي اذا نتوما ما تحتفلوش بالهالوين تقدروا ديروهم جوست لولادكم باش تفرحوهم، وتقدروا مام vous demander à vos enfants يديروهم معاكم. je suis sûre que تعجبهم الحالة. والمقادير اللي تحقوهم هنا عندي 160 غرام نتاع الفرينة، 30 غرام نتاع الكاكاو، وهنا عندي 200 غرام نتاع السكر. هاد لي كوب كيك ما يجوناش بزاف سكري. وراح نسحقو حبة بيض، وهنا عندي معلقة صغيرة تاع بيكربونات، نص معلقة صغيرة تاع الملح، ومعلقة صغيرة تاع خميرة الحلوى. راح نسحقو تاني 100 مليلتر نتاع الزيت ولا 100 غرام سي كيف 100 مليلتر تاع الماء يكون سخون، و100 مليلتر نتاع الحليب. وباش نديرو لي فونطوم تاعنا راح نسحقو 250 غرام نتاع لا باتا سكر. انا شريتها ديجا واجده، وهاد لا مارك فرانشمون elle est bien pas mal. ودروك بوغ لا غاناش مونتي غادي تسحقوا 300 مليلتر نتاع كريمه سائله طازجه لا كريم فريش ليكيد، وهنا عندي 90 غرام نتاع الماسكاربون و300 غرام نتاع الشوكولا سوداء دو بريفيرونس. وبوغ فينير غادي نسحقوا لي شامالو ولا لي مارشمالو، هاد الحلوى اللي جايه كيما هكا. وغادي نسحقو تاني شويه بيبيت ان شوكولا باش نديرو عينين تاع الفونطون. الوغ نبداو في لا ريسيت. دون اون كاسرول كوبو هذيك لا كريم فريش ليكيد مع الماسكاربون والشوكولا على نار هاديه سور فو دو، وخلطوا شويه. غادي تذوب بالخف واحد 5 مينوت هكا. il ne faut pas تخلوها تسخن بزاف، ما خاصش تحملكم بزاف، جوست تشوفوها دابت طفوا النار وتشوفوا لو ميلانج تاعكم موجود. خلوه دو كوتي يبرد غايه باسكو يكون سخون، خلوه هكا دو كوتي، ومن بعد دخلوه الكونجيلاتور مع هذاك لو بول اللي غادي تخلطوا فيه لا غاناش ولو فوي، وخلوهم. و entre temps نروحو نوجدو لي كوب كيك تاعنا dans un grand saladier avec un fouet. حطوا كاع المقادير الجافه، كاع هذوك الصوالح تاع غبره خلطوهم مليح، ومن بعد قعدوا تزيدوا في المقادير السائله بشويه وتخلطوا. الماء خلوه كاع مع التالي، ما تزيدوش دروك، خلطوا مليح حتى تولي لكم اون بون بات تجي شويه ثقيله شاده روحها جايه كونسيستونت. كي تولي لكم هكا دروك غادي نزيدوا هذاك الماء حامي، الماء سخون اللي غادي يعطينا لو موالو تاع لي كوب كيك تاعنا. زيدوه ضربه واحده، الفو يكون سخون، وخلطوا مليح حتى تشوفوا كلشي تخلط مع بعضه. ومن بعد جيبوا لي كيسات تاعكم، هادو لي مول اون سيليكون اللي غادي نطيب فيهم، وعمروهم لي 3 كار، ما تعمروهمش حتى الفم باش ما يفيضوش كي يطيبوا. الفور تكونوا ديجا شعلتوه مقبل باش يحمى، دخلوهم يطيبوا على 180 درجه لمده 10 دقائق. وبعد ما طابوا لي كوب كيك تاعكم قلعوهم هادوك لي مول ديليكاتمون، غادي تشوفوا كو يديمولاو فاسيلمون، وخلوهم يبردوا دو كوتي. و انتر طون روحوا جبدوا هذاك لو بول ولا غاناش من الكونجيلاتور، وغادي نطلعوا لا غاناش تاعنا وشوكولا. انا غادي نخلط بالغوبو بيترامي، تقدروا تخدموا بالباتور اوسي، وما تخلطوهاش بزاف، واحد دقيقه سي سوفيزون. هاد لا غاناش مونتي ما خاصهاش نضربوها بزاف. ومن بعد جيبوا اون بوش عدوي وعمروا فيه لا غاناش تاعكم، ولو كوب كيك يكون برد غايه، جيبوه وحطوا لو غلاساج فوقه كيما راني ندير اون اون كوش. حطوا لي كوب كيك في صني دو كوتي، وجيبوا لو سكر غلاس ديروه في لو بلان دو طرافاي باش نخدموا بلا باتا سكر تاعنا. تو دابور حموها بيديكم باسكو لا باتا سكر كي تجبدوها تكون قاصحه،
من البرد. دونك فولا شوفي في يديكم حتى تولي طريه، ومن بعد افيك ان غولو حلوها، ما ديروهاش رقيقه بزاف وما تخشنوهاش تاني. ومن بعد افيك ان نومبورت بيس قسموا دويرات يكونوا قد الكوب كيك. ابري جيبوا هذيك الحلوى لي مارشمالو وغادي نستعملوها تحت لا بات ا سكر. جيبوا تاني كوردون دخلوا فيه هذاك لو مارشمالو، ومن بعد حطوا فوقه هذيك الدويره تاع لا بات ا سكر. هذاك لو مارشمالو غادي يعطينا الراس تاع الفونطوم. ومن بعد كي تحطوا هذيك لا بات ا سكر من الفوق وطووها في لي كوتي باش يجينا الشكل فونطوم. ومن بعد جيبوا شويه ما شمخوا شويه لا سيرفاس هذاك الوجه نتاع الفونطوم باش تلصقوا هذوك لي بيبيت اون شوكولا. غادي نديروهم في العينين تاع الفونطوم باش يلصقوا لكم فاسيلمون. ابري اذا عندكم هذاك لو ستيلو اليمونتير ولا لو فوتر اليمونتير سي ميو ترسموا العينين بالخف، سي بلو رابيد و سي ميو كو كي تلصقوا لي بيبيت ان شوكولا. سينو ميم كيما هكا ça fera l'affaire. ابري جيبوا لو كوب كيك وحطوا هذاك لو كوردون ديليكاتمون فوق الكوب كيك. خلوا شويه هذيك لا غاناش تبان، سقموا لو فونطوم تاعكم اي فوالا. هذوك لي بلي خاصهم يبانوا شويه باش يبان ان فري فونطوم. وهاولا لو كوب كيك فونطوم ها واجد. اي فوالا رانا لحقنا لا فان دو لا فيديو. جيسبر كو تكون عجبتكم لا ريسيت اي كو راح تسيوها. سورتو ما تنساوش تخلوا لي ان بتي لايك، دو فوز ابوني اي اكتيفي لا بتيت كلوش اللي حدا لو مون ابوني باش تجيكم نوتيفيكاسيون كل ما نبوبلي اون نوفيل فيديو. روحوا تابعوني سور مي ريزو سوسيو انستغرام فيسبوك و تيك توك. بارطاجي هاد لا ريسيت مع كاع الناس اللي تعرفوهم. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une autre recette.